مساء الخير برباحكم والورد والزهر في بيوتكم. السلام عليكم حبيباتي، واش راكم؟ كيف راكم؟ واش راكم مع الصحة؟ راكم ان شاء الله كامل بخير يا رب. نتمنى هذا الفيديو تجيكم نتوما في احسن حال. وقبل ما نبداو هذا الفيديو ولا هذا المحتوى تاعنا نصلوا كامل على النبي، نقول اللهم صل وسلم على رسولك الامين، صلوا على خير الانام محمد عليه افضل الصلاة وازكى التسليم. نكثروا الصلاة على رسول الله الرسول العدنان باه ندوا الاجر ونرتاحوا في حياتنا، لانها عندها فضل كبير عند الله سبحانه. وراه شهر رمضان شهر عظيم، وضيف عزيز علينا، كما يقولوا شهر مبارك، ان شاء الله نكونوا من صيامه ومن قيامه يا رب. وقبل ما نبداو واش شريت ولا واش حنوري لكم، انا حبيت نبدا قبل بالزربيه تاع الصلاة اللي راكم تشوفوا فيها. شريتها عندها شحال هي في الحقيقة، وهي عندي كنت مخبيتها وانا وجدتها لشهر رمضان، جبدتها ونعطرتها بالريحه كما دوك تشوفوا. من بعد راني نوري لكم فيها، ان شاء الله تنال اعجابكم. حاجة مش عارفه عندها اهمية كبيرة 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 عندي، خير من الاواني هذوك وخير من كل حاجة تروح الا هذو. وهذا طقم الصلاة كما راكم تشوفوا هنايا، راني نحط فيه هنايا. كان عندي ثاني من قبل جبدته باش نعظموا شعائر الله، يقول لك من يعظم شعائر الله انها من تقوى القلوب. هنايا وجدناهم، عطرتهم كما قلت لكم من قبل، وجدت هذاك المصحف تاعي ثاني جبدته وحطيته، ان شاء الله نقراوه ونختموا القران ويجعلنا ربي من صيامه ومن قيامه ويوفقنا ربي للطاعات ان شاء الله في هذا الشهر الفضيل. نكثروا من الصدقة، نكثروا من الصلاة على الرسول، نكثروا من قيام الليل. الله يعيننا حبيباتي وربي يقدرنا ان شاء الله نصوموه. وكما راكم تشوفوا عطرت هذيك الزربيه تاعي، تسجدي تشمي هذيك الرائحة الطيبة، ولا غير نكونوا قدوة حسنه لوليداتنا يتبعونا يفرحوا بشهر هذا الكريم كما حنايا. انا نحب شهر رمضان، نحسو ضيف عزيز وغالي وكان بعيد علينا وجا لينا. الله يقدرنا على صيامه وقيامه. كما راكم تشوفوا اخواتي، انا نوري لكم مشترياتي تاع رمضان. هذو طراشن تاع فطور، راكم عارفين، تاع السبك وتاع الاخر. شريتهم هذه الكبيرة تاع الخبز، وهذوك 6 ثما تاع نحطهم وقت الفطور لوليداتي. انا ما نستعملش هذوك les papiers بزاف، الاكثر نحب طراشن، même ولادي يحبوا طراشن. هذه طابليه تاع الشغل تاع بنتي، راكم عارفين نوجدوا الكوزينة. ولا غير وقماشهم بزاف شباب، هذاك les torchons هذوك قماشهم بزاف شباب. عندي شحال في الحق ملي شريتهم. انا كنت حابة هذوك ال simples mais صبتهم بزاف غاليين، قال لي 6 ب 120 mille. كنت حبتهم هذوك تاع قهوة وحليب، قلت ان شاء الله العيد الفطر ان شاء الله اذا كتب ربي. وهذو les chopes كما راكم تشوفوا هنا يعجبوني، كنت شريتهم لوليداتي ثاني، حبيت نحط معاكم. ماشي شرط غير طباسه ومواعن والاخر، احنا واش شرينا واش وجدنا رانا نحطو معاكم. هذا ال bras mixeur راكم عارفين، وقت الشربه وقت الحريره وقت نسحقوه تصيبيه في رمضان، تحتاجيه بزاف على بالي، وقت الكوزينة، وقت ربي يقدرنا ويعيننا ان شاء الله، تكون صدقه كما يقولوا في ميزان حسناتنا افطار الصائم كما يقولوا. هذه الاخر ال plat تاع le four هذا ديري فيه هكا غراتا ولا تاع يما ربي يحفظها ان شاء الله، ربي يشافيها لي ويخليها ويخلي لكم كامل امهاتكم. عطاتو لي قالت لي طيبي في لوليداتك، ربي يحفظها ان شاء الله ويشافيها لي يما. هذه المقله كنت اخواتي شريت زوج مقلات، عندي شحال في الحق، وحده طيبت فيها déjà عندي شحال، وهذه ولا غير بقات لي صافي راح نجبدها ان شاء الله في الشهر الكريم ان شاء الله نصوموا بالصحة والعافية كما قلنا. هذو الكيسان هنايا كنت انا عندي كيسان واحد اخرين، وهذو قالت لي بنتي ماما ولا عجبوني و simples، راني حطيتهم قلت ان شاء الله نشربوا فيهم ثاني في شهر رمضان. فيهم هذوك الصغار تاعهم كما هما اللي يحب ينقص شوية. هنايا راكم تشوفوا وريتكم حتى الحديد، انا كنت شريت حديد كان ما عنديش الحديد، راكم عارفين دوك نحدوا تاع اطقم الصلاة تاع العباية تاع الصلاة تاع ولادنا. هنا ولا كنت شريتهم تاع هذه حبه تاع الخارج كما يقولوا تاع الكابة، جبتها وشريته ثاني. كان ما عنديش، كان عندي واحد شوية ما حددش bien. هذا الله يبارك بزاف شباب، راه الفيديو يجري وانا نجري. هنا سامحوني اخواتي، هادو تاع la salade de fruits تاع ال flan تاع ثاني عندهم في الحق ثاني شحال من شريتهم وحبيت نحطهم معاكم، مازالوا جدد ثاني درت فيهم مرة ولا زوج. هذه هي اخواتي، وجدنا حوايج صغار غير الفال برك كما يقولوا، راهي كل حاجة ولا غير بالنار والكوا. كما انا دهشت ولا غير حاجة اللي كانت ب 20 mille ولات ب 40 mille. ربي يقدر ويعين الزوالي كما يقولوا، ولا غير ربي يكون في العون. مولا الوليدات. وهذه la cocotte هي الراعي الرسمي كما يقولوا تاع رمضان تاع السنة. انا قلت له شري la cocotte، عندي les services تاع المواعن ولا غير الحمد لله يا ربي. كنت بكري نشري كل شهر رمضان يجي لازم نشري. قلت له السنة لا لا، عندي الحمد لله يا ربي قسمه، وعندي اولويات واحدة اخرين، راكم عارفين اللي يبني واللي عنده وليدات يقرا، وانا عندهم les cours تاعهم وكامل، صافي عندي اولويات واحدة اخرين. شريت هذيك la cocotte تاعي كما وريت لكم. راكم عارفين رمضان نحتاجوا les cocottes يكونوا مزروبين وكامل، وطيب ما شاء الله سيت فيها déjà من قبل. راكم تشوفوا ان شاء الله ربي يقدرنا. مازالوا لي حوايج صغار هكا، حبيت نشري trois séries ونشري حوايج واحد اخرين. ان شاء الله نخرج في نهار ان شاء الله نكملهم. عندي سنيوه حبيت تاع le four. وهنا يا حبيبه قلبي حبيت نشارك معاكم فناجل تاع راني وجدتهم العيد الفطر المبارك، ان شاء الله نكونوا من الحيين ان شاء الله. وهنايا واش وجدت؟ قلت لبنتي قلت خليني نحط لهم فناجل هذو تاع قهوة وحليب وفناجل تاع قهوة كحلة كما راكم تشوفوا هنايا. service complet، ديري فيه تباسه تاعو، فيه هو موديل شوية عنده شحال من اللي جا، mais simple. انا يعجبني حاجة simple. وال blanc blanc ما يديموديش، انا عندي موديل واحد اخر في ال rose وكامل، mais هذاك يعجبني ولا غير وجدت راني حطاتو. ان شاء الله العيد الفطر نشاركو معاكم، نحطو فيه راكم عارفين تكون الحلوة وتكون les gâteaux وتكون نشاركو فيه، ونزيد له غير السنيوه تاعو. عجبوني السنيوه الثاني شابين، حبيت نزيدو معاهم هذه تاع السكر وتاع les papiers وتاع هذوك المغارف. وشريت له ثاني مغارف، ولا غير شريت مغارف والاخرين ونسيت ما صورتهمش حتى دركا. قلت لبنتي وقتها كنت حاطتهم تاع الدوزان مع تاع العيد الصغير. ان شاء الله معليش في العيد الصغير تشوفوهم كامل مع بعضهم بعض. فيهم الطباسه تاعهم ثاني تاع كاطو فيهم، وعندي les thermos قريب كيما هما، ماشي عندهم بزاف في الحقيقة ثاني ملي شريتهم، mais قلت بالك اذا ما شريتش في العيد نحطهم معاكم، حبيت نوريهم لكم ان شاء الله اذا كانوا عجبوكم ولا. ماذا بيا اخواتي تشاركوني رايكم في les commentaires ولا تشاركوا معايا في la page تاع انستغرام تاعي، وان شاء الله اواني تاع نهار اليوم ينالوا اعجابكم. وهذا الشهر الفضيل كما قلنا ماشي شهر غير تاع وشرينا مواعن ولا وشرينا هذو كامل حوايج زيادة. الحاجة الاساسية هي الذكر وهي الطاعات اللي تقربنا من ربي سبحانه، ونصوموه ان شاء الله بالصحة والعافية والهناء والستر. ونختموا بهذا الدعاء نقول اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، واللهم يا مبدل الأحوال بدل حالنا إلى أحسن حال، وحقق لنا ما نتمنى يا ذا الجلال والإكرام. وليداتنا اللي راهم يجوزوا في الاختبارات نقول لكل الممتحنين ربي يوفقكم وينجحكم ويسدد خطاكم يا وليداتي، واللي راه متمني حاجة في قلبه ربي يكمل بها، واللي راهي متمنيه وليدات ربي يرزقها بالوليدات. ولا عجبكم هذا الفيديو حطوا لي j'aime ولا commentaire اخواتي ولا partage، ربي يفرحكم، ونتمنى يكون نال اعجابكم، ودمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.